يعني بيا طريقه شخصيتك انت بطل زيت ما تعرف تفتح. وشنو هاي جاب على هذا؟ قوطيه من روبه ما قدرت تفتح هذا النايلون اللي فوقها، رحت سويت باقله، عضيتها بسنونك زرفت. okay، هسه تعال تعال، طابق ثالث مال بيت تقدر تصعد له؟ تقدر تصعد له؟ لا، تقدر لو لا؟ تقدر. من دا افتهمك، شنو طالع قرد انت؟ إيه، لا، انت تقول قبر، انا ما اقدر وانت ما تقدر. انا بدي اعطيك مثل، بدي اعطيك مثل، انا بدي اعطيك امثال. تقدر تشيل التاير مال تريله وتشيله هيك وتوقفه؟ لا. اي اقدر، اختي اثنين اقدر. قل خلاص، ما تقدر بابا. والله حبيبي ما عليه، قائد على الشعب مالتك، قائد على العمال البسطيه. على البسطيه، عليك عليك قائد. والله والله تبقى اخر. الزعيم من يقول لك سوي كتم، القائد ده شو تسوي كتم؟ والله العظيم اسمعني لو اتحداك تقاطعني، اذا الزعيم يقول لك سوي كتم وتقاطعني. والله وعلي لو 8 مليار على الكره الارضيه. بس. ايده هلا شلون اثنين. ميرا عندك حظر، ميرا انزل انزل، عندك حظر. يمشي دوده، ماكو حظر. والله العظيم. يمشي دوده، ماكو حظر. المصعد قال شويه حميده. ليش تقولي دوده؟ انا حاكي وياكم، شاق وياك. ماكو هذا الشيء. لا تشاقى وياي حتى لا امسح كرامتك. والله لا لا تشاقى، انا ما مشاقى وياك. بخير طيز، بخير. لانك عني وضاح. بخير طيز. بخير. الو دانا ايمن. اكلي خرا. ترى انت كمان. ما انت شلون البارحه تطين بيه؟ يعني على اساس انا ما موجود لا لا لو لا. شنو؟ لا لا لا، انا ما طيت. هاي الفيديو. بابا ال live مسجل ترى، ما مسوي لك شيء، وعندي موجود ال live، بدز لك اياه. قلت ليش الكل العالم، فلحظه، ليش قلت كل العالم يصعدون ويا وضاح؟ الصراحه بنات. زين انا بالله دا انا مصعد عراقيه، يجوز دا حل مساله. هو الفتن، من هو الفتن؟ الفتن عليك، هذا الفتن، هذا الدنهور. فتن شنو؟ انا فاتح بث، الكل تعرف عادي منو. انا شنو حكيت؟ قلت خلي يصعد عالم. ميرا، وانت ايش معنى ايش ما صدقت بنفسك تريد توقعني؟ اقعدي مويه، اقعدي راحة please. ها. يا عسل. الثاني شنو وين؟ انا انت لو انا مصعد عراقيه شلون قلت له صفا شوف ميرو. وانت ايش عليك يعني مصعد عراقيه ما صدقت؟ okay، بعد انت بعد ثلاثه مصعد عراقيه قبل انا اسمه ترى يا عراقيه. خاين انت. اني وراك، اني وراك. إيه، وراك. قولي، سكتي. يعني لا تخاف، اني وراك وراك. اني لا اقول له لا، هو اللي حكاها، قواد حكاها. انا على ابوك يا ابو امك ميرا. انا على ابوك يا ابو اهلك بنت القندره. عليك على أبوك. لا تغلط على مايا. وعليك وعلى اهلك. فو عليك، لا تغلط على مايا. شكو واحد متحول مثلي. فو عليك، لا تغلط على مايا، قلنا لك. انا على ابوك يا ابو شكو لا واحد تغلط على متحول. مايا. سكتي الجعفه، سكتي سكتي. وانت ايش دعوه يا شالتك الغيره على مايه؟ ايش بيك؟ سكتي قحبه. انت هم حكيتي عليه، هذا فيديو مسجل. انا ما حكيت على مايا. شلون؟ حكيت عليه، بلعت العير. لا، انا قدامك حكيت. عيني شو اسمك وضاح. لا، عندي فيديو قبل لا اجي. وضاح، قبل لا اجي. وضاح. خل اقول شيء. قدامك حكيت. وضاح عيني، تريد احلف لك القران؟ انا صراحه نظيفه وما مسويه شيء، وهاي الشده اني بيها مسويه عمليه. لا لا لا، ميرا ميرا ميرا. ها منو؟ لحظه. ويا حبيبه تنشرون البنات العالم هاي تدعموه وتسعد يمه. والله اني صراحه زعلت، لا تزعلون مني، انا شغله زعلت. ايه. ما بس شنو أسامحك. قلت؟ بس ليش؟ شنو قلت؟ لا لا لحظه، تشبلك. كله الفيديو كله قلت لا، انا احكي اذا الوضع قدامي، انا ما احكي وراك. قلت وراي ما أحكي حكيتي. وراك. وراي، بعدين صرت شريفه على اساس. الفيديو كله لازم يكون سجل كله. okay حبيبي وضاح. الفيديو كامل ليش مسجل. العالم عليه. فدحته فدحته، ليش العالم؟ تشبلك، لا تقولي لي حبيبي ما شو بلعت العير. صح بخير. من وين؟ اذا واحد دز فيديو خلاص. دز بعد الفيديو انا كامل. وياك بعد ما انت مو مالتي. من هو؟ من هو؟ ما انت تفهم. بعد. ردام جيبي لي اياه بال weekend، سبت واحد يبقى يمي، واسبوع الاسبوع كله يبقى يمك، حتى لو يطلع مثلك ردام هم كسخ. بس اسمع، خليني افهمك وبعدين. آمين يا ربي. اللي يريد عثمان. اجرالك، اللي يريد اجرالك. انا صعدت، اعطيني مجال. ليش ما اوقف اوقف، خليني افهمك ليش انت تريد تسمعنا واحنا ما نريد.